صباحكم ورد وعسل، يا رب تكونوا كويسين وفي احسن صحه وفي احسن حال. النهارده يوم جديد، يوم سعيد علينا وعلى حضراتكم في جو اوكرانيا المجنون الجميل. حلقه جديده، قصه جديده، ومشوار جديد، وغابه جديده. يعني انا مظبط حضراتكم. النهارده انا رحت استكشف مكان الصيد الجديد. المكان ده انا جيته من سنتين تقريبا، ما جيتوش تاني، بقالي فتره فعلا كبيره. قلت النهارده يوم الاجازه، قلت ايه، اصحى بدري واخد بعضي اتمشى بالعجله الغلبانه بتاعتي اللي مستويه معايا. وجيت الغابه ودخلت جزء مش كبير من الغابه بجد يعني، وبدات اتعمق يا جماعه والله العظيم. ولقيت لك بقى يا باشا مستنقعات، لان الامطار، ودي ميزه اوكرانيا، او دي المشكله اللي بتبقى موجوده في اوكرانيا. في ناس بتحب المطر، انا عن نفسي بحب المطر، بس في ناس ما بتحبش المطر. فدخلت لقيت لك الارض او الطريق عباره عن معجنه. والله رحت واخد لك هدر في المتين، ها والله العظيم. طبعا البنطلون اتوسخ، استنوا اوريكم. بصوا البنطلون طبعا اهو وقعت على ركبتي الحمد لله، والعجله وقعت طبعا، اتطينت زي ما حضراتكم شايفين اهي من هنا من الجنب ده. عاوز اوريكم، انا بحب اشارككم. استنوا هحول الكاميرا. طبعا العجله اتبهدلت، وقعت وقعه متينه، واثار الطينه هي حتى على البتاع دي عشان وقعت على الجنب ده، واثرها هنا برضو في الحته دي اهي، واثرها على البتاع ده اللي هو ده اهو. الطينه اهي دخلت حتى جوه اهي. يلا الحمد لله وخرجنا سالمين. بس انا لقيت المكان يعني في ربع الغابه بجد، لقيته مكان هادي قوي ظريف. قلت اتكلم معاكم وندردش مع بعض وافرجكم الجمال والطبيعه اللي احنا موجودين فيها. هنا مفيش طينه ولا حاجه، مع ان المطر كان هنا برضو اليومين اللي فاتوا، لان قعدت تمطر تقريبا يوم ونص متواصل يعني. ليه بقى؟ عشان اللي هو البتاع ده، بصوا ده اهو. يعني لو عملنا كده، بص الارض عامله ازاي، كلها ميه اهي، لان قعدت فتره كبيره تمطر. فطبعا هنا مش باين المطر يعني، واخدين بالكم. المهم انا كنت جاي النهارده ليه بقى؟ عشان استكشف، بقول لك، موضوع الصيد، لاني فعلا حضرت وعملت اللي هي القمح الغله، وجبت الذره اللي هي اللي احنا بنشتريها علب من السوبر ماركت يعني، دي لسمك الكرب يعني، ماشي. واشتريت اللي هو الدود الاحمر ده، مع اني انا لو فحرت دلوقتي هنا هلاقي دود كتير قوي اللي هو خاص بالصيد يعني، ولكن الموضوع كله ده العلبه قد كده اهو ب 20 جريفن، يعني فيها تكفيك يوم يعني، فمش مستاهله تبهدل نفسك. كفايه البهدله اللي انا اتبهدلتها النهارده. ده بالنسبه لاول اليوم الظريف الجميل. انا ما بيأس يعني، ما بقولش ايه خلاص ده حصلت لي حاجه فاتعقد وارجع البيت، لا يعني. عارف اميز حاجه في اوكرانيا ان انت بتبقى لوحدك وما انتش خايف بجد. ما بتبقاش خايف ليه؟ لاني الدنيا امان قوي، امان فوق ما تتخيل. لان طبيعه الناس مش عدوانيين، طبيعتهم مش شرانيين، طبيعتهم مش حراميه ولصوص، فاهم؟ الطبيعه اللي اتربوا عليها، عادات وتقاليد، حرام عندهم او حلال، الحاجات دي كلها انا ما بتكلمش فيها، ماشي. ولكن لما يعني كنا بنتكلم عن موضوع الحلال والحرام عند الاوكران، يعني هم عاداتهم وتقاليدهم كده. عيب ان انت تسرق، عيب ان انت تكذب، عيب ان انت تعمل اشياء في الطبيعي هي من اخلاق ديننا الاسلامي بجد على فكره. لكن هم عندهم حته ان واحد يصادق واحده والحاجات دي، هم بيعتبروها دي يعني، مش عارف، انا عاوز اسميها لك من غير ما تضحك، ان هم بيجربوا بعض لمده 10 سنين ل 20 سنه، ممكن مدى الحياه يجربوا بعض عادي. دي طبيعتهم ودي عاداتهم وتقاليدهم. العلاقات اللي هي المحرمه ملناش دعوه. عارف، لو انت فكرت صح والله العظيم وخليت نفسك في حالك، مالكش دعوه بغيرك، والله هتستريح جدا. ديننا الاسلامي ما حللناش كده ان انت تتطفل على غيرك. في ايه في القران يا رب افتكرها صح، واذا قيل لكم ارجعوا فارجعوا. فهمت؟ يعني ديننا في الاستئذان في الخصوصيات. لما يقول لك ارجع، ارجع ده ايه؟ انت داخل قهوه؟ لا، انت داخل خصوصيه حد، فبيقول لك ارجع، اقف، ما تخشش عليا في خصوصياتي. صح ولا انا بتكلم غلط؟ يلا خليكم بقى تستمتعوا بالاجواء واحنا بندردش مع بعض. ندردش مع بعض يا رجاله. هاي صوتي عالي، مزعج، انا مزعج. خليكم معايا. لما تعجبكم حاجه جديده في اللي انا بعمله،
يا ريت تقولوا لي، عشان انا يعني طبعا انا بكلم حضراتكم من المايك ده انا جبته من مصر. مايك حلو قوي بجد يعني بحاول اطور في القناه، وانتوا كمان تقولوا لي رايكم في كل فيديو بتشوفوه، ايه الجديد اللي انتوا شايفينه. التصوير، طريقه التصوير دي لاول مره حد يعملها تقريبا في اوكرانيا، يعني انا العبد لله دايما بفكر في الجديد. قولوا لي برضو رايكم في التصوير والكاميرا الجديده اللي احنا بنصور بيها. طبعا مش عاوز اقول لكم ايه ولا ايه بجد. عارف انت سعيد وفرحان ان انت بتيجي هذه الاماكن، لان فعلا احنا كمصريين اتحرمنا منها، وناس كتيره قوي عشان ابقى واضح في بعض الدول العربيه برضو اتحرمت من هذا الجمال الرائع. فهمت؟ بصوا الطبيعه عامله ازاي يا جماعه، يعني عاوزين نلف كده واحنا ايه واقفين. بصوا ده اللي احنا بنستمتع بيه في اوكرانيا، في مدينه خاركوف بس، لا يا جماعه ده في كل مدن اوكرانيا تلاقي هذا الجمال، الطبيعه اللي ترد الروح بجد. شايفين؟ طبعا انا واقف جنب الشجره الغلبانه دي، واهو شايفين منظر بسم الله ما شاء الله لا قوه الا بالله. بصوا الروعه. عندي معدات كتيره قوي يا جماعه والله، وسبحان الله ما بستخدمهاش. يعني انا ما بستخدمش ليه الكاميرا دي، ما بستخدمش ليه الحوامل دي الكتيره قوي الموجوده عندي، ما بستفادش بيها ليه؟ عارف انا لو معايا حد بيعمل لي مونتاج للقناه والله العظيم عندي افكار تفرقع اللي ما يتفرقعش. بس الحمد لله انا راضي باسمتي وبنصيبي، راضي باللي ربنا بيكتبه لي، الحمد لله على كل حال. عمال ابتكر واجيب معلومات واحاول ان انا اساعد حضراتكم. طبعا زي ما انتم شايفين يا جماعه الغابه، بصوا انا عاوز ادخلكم في المكان. انا طبعا سبت العجله زي ما انتم شايفين اهي، العجله اهي ربنا يسترها اهي، هناك اهي شايفينها اهي، شفتوها؟ والشنطه وكل حاجه، بس ان شاء الله مش هتتسرق، ولما ارجع هوريها لكم ان شاء الله. اتسرقت يبقى خلاص نصيبنا وقدرنا عشان حضراتكم ولا يهمكم. اهو بصوا الطبيعه يا جماعه، طبعا ولا صريخ ابن يومين زي ما بيقولوا بالمصري، يعني مفيش ولا الهوا، مفيش حاجه خالص. بص السما، حتى السما مش باينه من كتر الاشجار، يعني هتلاقي بؤر صغيره كده. سبحان الله كل ده ملوش صحاب، البلد بس يعني اي حد يستمتع بيه مفيش اي مشكله. بص حاجه ما شاء الله جميله قوي قوي والله. بتمنى مصر والبلاد العربيه تبقى بالشكل ده، والله بتمناها قوي من قلبي. طبعا انا ما طولتش عشان ايه، مش عاوز ابعد عن العجله، يعني حرص ولا تخون. ممكن على حظي اول حرامي يجي في حظ انا، طب وليه؟ ملهاش اي لازمه زي ما بيقولوا يعني. الاغصان بقى اللي احنا بنستعملها اهي، اللي هي الحاجات اللي واقعه المتساقطه دي، انت لما بتيجي بتنقي مكان ما يكونش فيه اشجار كثيفه زي هنا، وتبدا تعمل ايه الشوي بتاعك، او تعمل الشيشليك بتاعك او الباربيكيو بتاعك. المهم بتبدا بقى ايه تعيش حياتك. يعني مكان فاضي زي ده بعيد عن الاشجار ممكن تقعد فيه، ما فيهوش لا خضره ولا في اي حاجه، وفي اهو فاهم نسمه هوا. مش عاوز اقول لكم انا طبعا مصيف امبارح والله العظيم، نزلت الشارع لبست جاكيت من كتر المطر والسقعه. طبعا كان معايا الزونت والحمد لله اللي هو الشمسيه، وخلاص الحمد لله وعدى اليوم، ويوم عدى وانت قاعد بتستمتع في يومك والله. يعني زي ما انتم بتشوفوا انا معظم الوقت ببقى لوحدي، والله كنت بتمنى حد يكون من نفس منطقتي اللي اتربى معايا فيها، يكون موجود هنا معايا في نفس البلد، والله كنا هنبقى حاجه مش عاوز اقول لكم. يعني انا بحمد ربنا على كل شيء والله. اسمحوا لي ادخن سيجاره معلش. وبمناسبه السجاير صحيح، بصوا كنت انا كلمتكم زمان في الموضوع ده، قلت لكم ان انا ايه مش من هواة ان انا انزل كل ما تخلص علبه السجاير بتاعتي فانزل ايه، ربنا يعافيكم ويعافينا. معلش هو ابتلاء، يعني الحمد لله ابتلاء في الدنيا، والواحد ما عرفش حتى في رمضان ان هو حتى يبطل السجاير. يلا الحمد لله اللي بيدخن يا جماعه ربنا يكرمه ويبطل العاده السيئه دي. بمناسبه بقى السجاير،
انا بقول لكم انا مش من هواة ان انا انزل كل شويه اشتري علبه سجاير. بصوا يا جماعه انا بشتري كده بالخرطوشه. هنا النوع ده اسمه سترونج شورني، ماشي؟ يعني دول بيبقوا 8، ماشي؟ 8 علب 25 سيجاره زي ما انتوا ايه شايفين اهي. ده كده بتتباع على بعضها. بتشتريها بكام؟ هل بتوفر فيها؟ لا بوفرش ولا حاجه، بشتريها عادي كاني بشتري القطاعي. يعني هي علبه السجاير دلوقتي ب 42 جريفن، ماشي؟ بصوا حوامل والدنيا هايصه. المهم الحمد لله تقريبا بدولار ونص يعني علبه السجاير، بس عادي مش مشكله، ما انت عندك بتبقى مصاريف كتير. السيجاره بصوا يعني مش فلتر، اللي هو مش اللي هو بتاع الابيض ده، لا دي عامله زي السيجار، بس هي مش سيجار، هي سيجاره عاديه جدا كده. يعني ربنا يعافيكم من الابتلاء. انا ما بخبيش عنكم حاجه. موضوع السجاير دون ناس كتيره بتشرب سجاير، وانت نفسك انت واولادك بتبقى ماشي في الشارع وتلاقي مليون واحد بيدخن، فعادي اعتبرني من ضمن المليون. الحمد لله. انا بدردش معاكم دردشه عامه ويوم عادي والله، لاني انا بحب قوي ان انا اتكلم مع حضراتكم. خلينا نخلي الخلفيه اللي ورانا دي، ايه رايكم؟ ماشي، يلا يلا تجديد وتغيير واحنا واقفين. حد كان قال لي سالني، مش عارف هو عايش هنا في اوكرانيا وعارف، اكيد عارف ان الناموس في فتره الصيف بيزيد قوي، بيزيد قوي. ليه اسباب، مش عشان البلد فيها قاذورات لا، البلد عشان فيها خضره كتير قوي فالبعوض بيكتر، وده امر طبيعي. ده حتى في مصر في القاهره يا راجل كنت بلاقي في احيانا البعوض ده هيطلع ياكلك. وفي كل المدن والدول اللي الواحد راحها موضوع البعوض ده هتلاقيه منتشر جدا بسبب الخضره والزراعه الزياده عن اللزوم. بس ده الموضوع يعني. مش عفانه في البلد يعني اللي كان بيقول لي اخبار البعوض ايه يعني. لو انتوا حاسين ان انا بشكر في البلد زياده عن اللزوم، قولوا لي ان انت بتشكر في البلد زياده عن اللزوم من واقع اللي انتوا شايفينه. انا مش بخبي عنكم حاجه، انا بعمل كده الكاميرا بجيب حاجات جميله، بعمل كده بجيب حاجات جميله، بعمل كده بجيب حاجات جميله. يعني مش عارف اقول ايه بصراحه. في حاجات كده الواحد احيانا لسانه بيعجز ان هو يقولها ويجرح حد مثلا ويقول له يا اخي طيب، ما هو انت وانت نازل تحت بيتك بتلاقي القمامه حوالين باب البيت بتعمل كده وبتعدي وبتكبر دماغك. طب ما نظف ده عشان تلاقي حاجه جميله. ولا انا بتكلم غلط يا جماعه؟ انا في يوم من الايام كنت عايش في هذه الاماكن، ما انا كنت عايش في منطقه شعبيه وزي ما انتم عارفين، وكان في هذه السلبيات وما زالت مستمره حتى وقتنا هذا. ف يا ريت ننظف اللي حوالينا، نخلي المكان جميل، نتحرج ان احنا نرمي حاجه في الارض. يعني انا السيجاره اللي انا شربتها وانا معاكم دي، انا مش شربت السيجاره في الغابه، دي اول سيجاره انا هطفيها واخد دي اللي هو فلتر السيجاره هاخده معايا عشان ده ما بيتحللش مع التربه يعني، فاهم؟ بالنسبه للاشجار دي ممكن حد يجي يقطع شجره وبتاع، لا انا يمكن انا قلت في فيديو قريب، قلت لا يا جماعه انسى، ممنوع ان انت تعمل كده، الا بقى لو شجره وقعت وحد يجي شالها، ده موضوع تاني. لكن هو يجيب منشار لو كل واحد عمل شجره، قطع شجره واحده، عمرك ما هتلاقي الجمال والصرح اللي احنا شايفينه في الغابه، فاهم؟ يعني سواء هنا او ورانا او كده او قدام كده اهو او هنا، كل ده من جوه يا جماعه ده عمق، خلي بالك عمق. والله ما عرفت اخش بالعجله، كان الامطار ما امطرت اليومين اللي فاتوا دول، فبرك بقى. وطبعا الغابه مفيش حد بينظف في الغابه يا جماعه عشان الناس تبقى عارفه. يعني ما بيجيش مثلا يقول لك ايه احنا موسم التلج نزل فاحنا هننظف داخل الغابه، هننظفوها لمين؟ اصلا مفيش حد بيجي هنا، يعني واحد او اتنين هينظفوا لهم، لا هي بيسيبوا الطبيعه على طبيعتها. التلج بيجي وبيسيح والمطر بينزل والشمس بتطلع بتنشف الميه والحياه بتستمر، دوره حياه جميله. وبتسمع صوت طيور غريبه انا بشوفها، الوانها حتى غريبه هنا موجوده. وفي عصافير اللي هي العاديه بتاعتنا اللي هي لونها بني فاتح دي، موجود منها نوع هنا برضو. يعني استمتعتوا بجد، بكلمكم من قلبي والله، وفرحان ان انتوا بتبقوا معايا. بحاول اخليكم معايا واشرككم معايا عشان تستمتعوا على اكبر قدر. وفي النهايه هم بشكرهم ال1000 او ال2000 مشاهد اللي بيشاهدوا الفيديو، وجزاكم الله خير. والباقي نايم مننا جزاهم برضو الله خير. يعني هنعمل ايه، قدرنا. لسه كنت بتفرج على واحد والله النهارده الصبح في اليوتيوب، يعني من الناس اللي هي بتقدم الحاجات اللي هي مش عاوز اقول تافهه، يعني ان هي تافهه ماشي. فقعد يقول لك ايه، لو انت مفكر ان انت هتعمل محتوى
وهتنتظر ان حد يتفرج عليك، الجمهور العريض اللي انت متخيله، يبقى انت بتحلم. بعض الناس دول يا جماعه عدد كبير قوي على فكره، اكتر من الناس المحترمه اللي بتشوفني دلوقتي. بعض الناس دول اللي بيحبوا ايه بقى؟ بيحبوا التفاهات، بيحبوا الحاجات الهايفه، الحاجات اللي هي ما فيهاش اي استفاده. اختراعات، لا اختراعات ايه، لا ما فيش اختراعات، تحديات قصدي، وهكذا. يلا الحمد لله. نطفي السيجاره، ومعايا شنطه في العجله احط فيها البتاعه دي، احطها في جيبي، اوسخ جيبي احسن ما اوسخ الغابه الجميله دي. يلا، وده هيكون نهايه الفيديو بتاعنا. اتمنى اللي انا بعمله يكون بيسعد حضراتكم، اتمنى لكم يوم سعيد، اتمنى تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس وتقولوا تعليقكم، وايه تاني، تعليقكم المهذب المحترم. يلا اشوفكم على خير، خلي بالكم من نفسكم يا عرب، بحبكم، سلام عليكم، باي باي.